أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قنوت نازلة. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وأصلح ذات بينهم، وألف بين قلوبهم، واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة، وثبتهم على ملة رسولك، وأوزعهم أن يشكروا نعمة التي أنعمت عليهم، وأن يوفوا بعهدك الذي عاهدتهم عليه، وانصرهم على عدوك وعدوهم إله الحق. سبحانك لا إله غيرك. اللهم انصر عساكر المسلمين، والعن الكفرة والمشركين الذين يكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم، وفرق جمعهم، وشتت شملهم، وزلزل أقدامهم، وألق في قلوبهم الرعب، وخذهم أخذ عزيز مقتدر، وأنزل بهم بأسك الذي لا تردوه عن القوم المجرمين. آمين يا رب العالمين.